Le relais thermique. Qu'est-ce qu'un relais thermique? Un relais thermique, c'est un appareil qui protège le récepteur. Il n'est soit moteur ou là une machine. Il est placé en aval contre les surcharges et les coupures de phase. يعني كتركب مع الكونتاكتور en aval. Donc en cas يعني إلا كيوقع شي surcharge, il surveille en permanence le courant. يعني كتحدي le courant dans le récepteur. En cas de surcharge, le relais thermique n'agit pas directement sur le circuit de puissance. Donc في هذا لو كا عندنا هنايا 95 96 يعني الكونتاكت اللي كيكون هذا فيرمي اوروبا اون كا دو سورشوف يعني كيتفتح هذا الكونتاكت وهذا كيتسد. دونك هنا في الديلاتاسيون ديال لي بيلام دونك كيوقع لهم ديلاتاسيون في لو كا دو سورشوف كيوقع لهم ديلاتاسيون تمدد وكيتفتح الكونتاكت ديال سيركوت كوموند وكيتسد. هذا كاين هنا الكونتاكت 95 96 كيكون فيرمي هو هذا 95 96 97 98 كيكون اوفير 97 98 كيكون اوفير. لي كونتاكت ديال السيركو دو بيسونس هذا الفاز الاول هنايا الفاز الثاني الفاز الثالث هادو كيركبوا مع الكونتاكتور. دونك الفاز الاول الفاز الثاني الفاز الثالث. دونك هذا لو بوطون هو هذا اون كا هادي ديال الريغلاج. دونك اون كا الا وقع شي سورشارج الا وقع سورشارج هذا الكونتاكت اللي كيكون فيرمي كيتفتح وهذا كيتسد. دونك غندرسو هاد لوكا هادي هنايا ملي كيوقع سورشارج هاد لي بيلام كيسخنو والكونتاكت هذا غادي يتفتح وهذا كيتسد. دونك هو تفتح هنايا وهذا تسد. دونك هنايا كيقطع هذا ليليمونطاسيون على الموتور. دونك هنايا كيقطع هذا كيكون مسدود اوروبو. دونك كيقطع لاليمونطاسيون على الموتور في لوكا اللي يسخنوا هاد لي بيلام الا كوقع سي سور انتونسيتي ولا سور شارج. يعني كتوقع سور شارج ولا سور انتونسيتي في لوكا يعني الا كان سور شارج يعني فيبل ولا بلوكاج ديال الروتور باغ اكزومبل ولا لا كرواسمون انورمال ديال لا طومبيراتور درجه الحراره ولا الكريباج ديال لي بالي ولا الديفو ديال ليزولاسيون ولا كيكون الديماراج بارفوا الديماراج ترو لون. الا كان الديماراج ترو لون كتوقع هاد لوكا هادي. دونك هادو هما لي كوز اللي كيسخنوا فيها هاد لي شوفمون هادو. وكيكون بارفوا الفارياسيون ديال لا طونسيون الا وقع شي فارياسيون ديال لا طونسيون ولا لا فارياسيون ديال لا فريكونس. دونك في هاد لوكا كيوقع هاد كيسخنوا هاد لي بيلام وكيفتحوا هاد الكونتاكت ديال هذا وهذا كيتسد. الرولي تيرميك كي كونستيتي باغ ان سيركوي دو بويسونس اللي كيكون فاز 1 فاز 2 فاز 3 والسيركوي دو كوموند. السيركوي دو كوموند هو ال 95 96 كيكون فيرمي. دونك هذا هو ال 95 96 وال 97 98 كيكون اوفير 97 98. دونك وعندنا هنايا السيركوي دو بويسونس يعني لو بيلام لي 3 بيلام. عندنا البيلام الاولى يعني كيدوز هنا فيها الفاز الاول. البيلام الثاني كيدوز فيها الفاز الثاني. البيلام الثالثه كيدوز فيها الفاز الثالث. يعني هاد لي بيلام هادي بيرمي دو كونترولي لو كورون يعني كيراقبوا لو كورون كي اون كا دو سورشارج اوفر هادو ميكانيكمون هاد لي كونتاكت كيتفتحوا. دونك 95 96 كيتفتح و 97 98 كيتسد. دونك هنا ملي كيتفتح هذا كيقطع لاليمونطاسيون على الموتور لي تيرميك. Il est constitué par une partie du circuit de puissance. يعني كتكون الفاز الاول هنا والفاز الثاني والفاز الثالث. السورتي ديال الفاز الاول السورتي ديال الفاز الثاني السورتي ديال الفاز الثالث. يعني هنا الفاز الاول والثاني والثالث كيمشيو للموتور. وعندنا هنايا لي كونتاكت اللي هو 96 95 يعني هاد 95 96 كيكون فيرم اوروبا. وعندنا 97 98 كيكون يعني اوفر اوروبا. وعندنا لو بوطون دي ستوب يعني هذا باش كتوقف الموتور. وهنايا اما كيكون الريغلاج اللي هي اوتوماتيك ولا مانييل وهذا الريغلاج ديال لانتونسيتي. غادي نمشيو لهاد الشيما ونكومباريمها مع هادي. دونك عندنا هادي اللي هي الريغلاج ديال لانتونسيتي هي هادي. لو بوطون ستوب هو هذا لو بوطون ديال ستوب يعني هنايا الريغلاج واش اوتوماتيك ولا مانييل. عندنا ال 95 96 هما هادو ديال السيركوت كوموند. وعندنا 97 98 aussi ديال السيركوت كوموند وديال السيركوت دو بويسونس هما هادو. فونكسيونمون دو رولي تيرميك. الرولي تيرميك كي كونستيتي باغ ان سيركوت دو بويسونس يعني الفاز 1 فاز 2 فاز 3. السورتي ديالهم كما قلنا كيمشيو للموتور فاز 1 فاز 2 فاز 3 كيمشيو للموتور. وعندنا السيركوي دو كوموند. السيركوي دو كوموند يعني لي كونتاكت ديال 95 96 اللي كيمشيو للموتور و 97 98 كيمشيو يعني لالارم. دونك le relais thermique est constitué par يعني deux بيلام يعني دو بيلام يعني كيف فيهم جوج ديال لي زيزوار. يعني
مكونين بواحد لي ميتود ديفيرونت، يعني كيكون من النيكل ولا الفير ولا الكروم. دونك كيكون عندهم لو كوفيسيون دو ديلاتاسيون ديفيرونت، معامل ديال التمدد كيكون ديفيرونت، وكيكون فيهم واحد الريزيستونس. هاد الريزيستونس كتسخن اون كا وقع يعني سور انتونسيتي ولا سور شارج، كتسخن هاد لي بيلام وكيوقع لهم ديلاتاسيون. هادو هما لي بيلام كيوقع لهم ديلاتاسيون. اون فوا كيسخنوا كيقطعوا هاد الكونتاكت هذا، كيفتحوه وهذا كيسدوه، دونك كيقطعوا لاليمونطاسيون على الموتور. لو شوا اي لو ريغلاج ديال رولي تيرميك، يعني الاختيار والريغلاج ديال رولي تيرميك. كيفاش تختاروا الرولي تيرميك وكيفاش تريغلوا الرولي تيرميك. لو شوا اي لو ريغلاج ديال رولي تيرميك se fait en fonction de 3 paramètres. يعني le courant nominal ديال الريسبتور. يعني كنشوفوا هنايا هذا موتور اسynchron تريفازي، هذا هو لو كورون نومينال ديال الموتور. دونك هنايا لومبيراج ديالو كنشوفوا في لا بلاك سيناليتيك، وخصنا تكون ادابتابل مع الرولي تيرميك. كيفاش غادي نريغلو هاد الرولي تيرميك؟ دونك كنشوفوا لانتونسيتي نومينال ونضربوها في 1.2 ونجيو لهنا وكنديروا الريغلاج ديال الرولي تيرميك. يعني كيفاش تريغلو الرولي تيرميك؟ كنديروا 1.2 ونشوفوا لومبيراج يعني اي نومينال ديال الموتور، يعني ديال الريسبتور، وكنريغلو هنايا ريغلاج ديال الرولي thermique. Le choix et le réglage d'un relais thermique se fait en fonction de 3 paramètres. كما قلنا le courant nominal ديال الريسبتور، يعني بحال هاد لو كان الموتور اسynchron تريفازي، هذا هو لو كورون نومينال ديالو، وكنديرو هنايا الريغلاج ديالو على حساب لو كورون نومينال. كما قلنا 1.2 كتضربها في لو كورون نومينال وكتريغل هنايا الرولي تيرميك. وكاين لو ريغلاج ديال لانتونسيتي، كاين واحد لا بلاج دو ريغلاج دو لانتونسيتي، يعني كاين واحد لا مارج ديال لو ريغلاج دو لانتونسيتي اون فونكسيون de récepteurs, c'est-à-dire en fonction du moteur. Le choix et le réglage d'un relais thermique se fait en 3 paramètres. Le courant nominal du récepteur, يعني كنشوفوا le courant nominal ديال الموتور باغ اكزومبل هنا بحال هنا عندنا موتور اسynchron تريفازي، يعني هنا لا بلاك سيناليتيك كنشوفوا le courant nominal ديال الريسبتور تكون ادابتابل مع الرولي تيرميك، وكنشوفوا الريغلاج ديال لانتونسيتي، يعني لا بلاج دو ريغلاج ديال لانتونسيتي. Aussi la classe de déclenchement. Yani la classe de déclenchement dépend de la durée en secondes à partir de laquelle le relais thermique va réagir. Yani de l'état froid à l'état mise en sécurité. Par exemple, la carte en surcharge. Yani on a donc défini les 3 classes. كاين هنايا اللي كانت مكتوبه فيها relais thermique classe 10. C'est-à-dire يعني correspond يعني في l'ordre ديال 10 secondes. يعني هنايا 10 secondes relais thermique va réagir. ولا كانت هنا مكتوبه كلاس 20 يعني الرولي تيرميك va réagir à 20 secondes. ولا كانت لا كلاس اللي هي 30 يعني الا كانت مكتوبه فيها 30 يعني كلاس 30 يعني الرولي تيرميك va réagir dans 30 secondes. Schématisation de relais thermique. Donc le schéma de relais thermique, un circuit de puissance, circuit de commande, circuit de puissance d'un démarrage direct, circuit de commande d'un démarrage direct. هادو اللي بالاحمر هنايا هي السيركوي دو بويسونس ديال الرولي تيرميك، هي هادي، وهادي السيركوي دو كوموند يعني 95 96 95 96. هنا الفاز 1 كيمشي للموتور، فاز 2 فاز 3. لونطري ديال فاز 1 وهذا، دونك هي هادي الفاز 1. سورتي ديال فاز 1 وهذا، سورتي ديالو 2 كيمشي للموتور ها هو، يعني هذا هو 2 ها ال 1 ها 2 ها 3 4 5 6 1 2. هذا الفاز الاول 3 4. الفاز الثاني 5 6 فاز الثالث، يعني فاز الاول فاز الثاني فاز الثالث. هذا السيركوي دو بويسونس، سيركوي دو بويسونس. دونك هذه ديال الرولي تيرميك، هذا الكونتاكتور، هذا السيكسيونور، هذا الموتور، يعني هذا سي ان ديماراج ديريكت. هذا كامل كيتسمى سيركوي دو بويسونس دان ديماراج ديريكت. بالنسبه للسيركوي دو كوموند 95 96 95 96 هذا السيركوي دو كوموند، يعني هذه لا بوبين ديال الكونتاكتور، وهذا البوطون بوسوار مارش، هذا المانتيان 13 14 ديال الكونتاكتور، وهذا السيكسيونور، سيكسيونور ديال لا بارتي دو كوموند. دونك الرولي تيرميك في حد ذاتها فيها لي شيما ديال السيركوي دو كوموند وديال السيركوي دو بويسونس، يعني هذا هو الكوموند وهذه ديال لا بويسونس، يعني 1 2
3 4 5 6 وال 95 96 وال 97 98. هاد 97 98 ديال الديفو كابلاج ديال رولي تيرميك، يعني المونتاج في التريفازي والمونتاج في المونوفازي. في التريفازي عندنا الفاز 1 كيدوز بالكونتاكتور، السورتي ديال الكونتاكتور كنديوها الرولي تيرميك، الرولي تيرميك كنديوها الموتور. يعني نفس الشيء هنايا، يعني الفاز 1 كنديوها السيكسيونور، سيكسيونور الكونتاكتور، من الكونتاكتور رولي تيرميك، من الرولي تيرميك السورتي ديالها الموتور. دونك الفاز 2 كيدخل السيكسيونور، يخرج من السيكسيونور كيدخل الكونتاكتور، يخرج من الكونتاكتور كنديوها الرولي تيرميك، من الرولي تيرميك الموتور. الفاز 3 كيدخل السيكسيونور، السيكسيونور كيمشي للكونتاكتور، الكونتاكتور كيمشي للرولي تيرميك، الرولي تيرميك كنديوه الموتور. نفس الشيء هنايا، هذا الكونتاكتور ما عندناش السيكسيونور، يعني هذا ما عندناش هنايا. دونك عندنا غير هاد الكونتاكتور والرولي تيرميك. دونك الكونتاكتور يعني الفاز 1 يعني كيدخل الكونتاكتور، السورتي ديالو كيدخل للرولي تيرميك، الرولي تيرميك كيمشي للموتور. هنا في الفاز 2، الفاز 2 كيدخل الكونتاكتور، السورتي ديال الكونتاكتور كيمشي للرولي تيرميك، الرولي تيرميك كيمشي للموتور. الفاز 3 كيدخل الكونتاكتور، السورتي ديالو كيمشي للرولي تيرميك، الرولي تيرميك كيمشي للموتور. يعني الموتور عندنا يو في دبليو، يو في دبليو. هذا في التريفازي. في المونوفازي عندنا الفاز وعندنا النوتر. المونوفازي فيه الفاز والنوتر، التريفازي فيه غير يعني فاز 1 فاز 2 فاز 3 ما فيش النوتر. دونك المونوفازي عندنا الفاز 1 وعندنا النوتر. بالنسبه للنوتر هاد لابور كندخلها الكونتاكتور، السورتي ديال الكونتاكتور كنديوها مباشره الموتور. يعني السورتي ديال الرولي تيرميك كنديوها للموتور. دونك الفاز كندخلوه الكونتاكت الثالث، يعني لهذا الثالث. دونك كيدخل هنا في الكونتاكت الثالث، السورتي ديالو كنديرو لها شانت مع الثلاثه، مع لونطري ديال الكونتاكتور. السورتي ديال الكونتاكتور كندير الرولي تيرميك، من الرولي تيرميك كتمشي الموتور. دونك الموتور اللي هو مونوفازي كيكون فيه غير الفاز والنوتر، تريفازي كيكون فاز 1 فاز 2 فاز 3. كومون تروفي لو كورون نومينال؟ كاين دو ميثود، سوا بار لا ليكتور سور لا بلاك سينيتيك دو موتور، يعني لا بلاك سينيتيك دو موتور هي هادي. دونك كتكون في الموتور، لاصقه في الموتور، كتشوف لا بلاك سينيتيك كتقراها. دونك كيلو وات هي لا بويسونس، هرتز لا فريكونس، في لا طونسيون، A هي لو كورون نومينال، كوسينوس في الفاكتور دو بويسونس، هنا لا فيتاس تور بار مينوت. دونك كاين دو ميثود باش نلقاو لو كورون نومينال، سوا بار لا بلاك سيناليتيك دو موتور، يعني لا ليكسيو تقراها في لا بلاك سيناليتيك ديال الموتور، او لا بار كالكول. الا كان مونوفازي يعني لو كورون هو هذا، يعني كتقسم لا بويسونس على لا طونسيون فوا لو كوسينوس في. كوسينوس في ديجا راه عندك ولا طونسيون راه عندك. الا كان تريفازي دونك لو كورون نومينال كدير لا بويسونس وتقسمها على لا طونسيون في راسيان دو 3 الكوسينوس في، وراسيان دو 3 هي 1.73.